مرحبا بكم من جديد في الجزء الثاني من برنامجكم الفني واليومي باتشورك. وجات الوقيته دابا باش نرحبوا ونستضيفوا ضيفتنا هي صانعه محتوى مقاوله وكذلك خبيره في الجمال. معنا كوثر بن جلون. السلام عليكم ومرحبا بك معنا. السلام عليكم أسامة، شكرا للاستضافة. مرحبا بك معنا كوثر. غادي نبداو باول سؤال. انت مقاوله وانشاتي واحد الشركه، واش ممكن تنصحي الشباب انهم يكرييو لا مارك ديالهم، علما انه شركه دائما فيها ايجابيات وسلبيات؟ أنا جو بونس كو الإنسان فوق ما كيكون عنده شي حلم يخصو يتقاتل باش يديرها. أي حاجة كنديروها في الحياة راه فيها الإيجابيات والسلبيات، مي دي فوا تيكونوا لي جون عندهم دي بروجي كي سون تري انتريسون، والواحد سافو لا بين باش يخاطر بديك السلبيات ويوصل للإيجابيات. اوكي، دونك عندك بزاف المشاريع، بزاف ديال لي بروجي تبارك الله كوثر. من بينهم واحد لا مارك ديال لي غوب دو مارياج، دونك كسوات ديال الحفلات الزفاف. واقيلا ما خدمتوش بزاف في هذه الوقيته ديال كوفيد. سي كلير كو في لا بيريود ديال كوفيد اي حاجه كانت عندها علاقه مع لي مارياج ولي سيريموني اي تو مالوغوزمون ما خدموش، ماشي غير حنا، حتى لي تريتور وبزاف ديال الناس في هذا لو دومين. مي سو ني با غراف، لا مارك باقا كاينه ودابا الحمد لله بدات القضيه كتحرك، دونك اون ريست بوزيتيف. الحمد لله. شنو اللي كيتمشى اكثر كوثر، واش الكراء ولا البيع ديالهم؟ Alors, c'est clair que في المغرب, ce qui marche le plus, c'est le kira. أنا كنت دايرة une partie زعما pour la vente ou une autre partie pour la location. ولكن هما les robes de mariée شويش غاليين. وحنا في المغرب تبارك الله فاش كنديروا عرس راه كنخلصوا ها القاعه، ها التريتور، ها التكاش ديالنا اي تو. دونك كتبقى لا روب دو ماري سان ديتاي اللي هو امبورطون، مي تيبقى في الاخر. دونك الواحد دائما كتجيه غاليه يخلص اون روب دو ماري، دونك يبريفير يدير لا لوكاسيون. دونك سي بور سا كو انا لا فيريتي لو كور دو ميتي ديال لا مارك ديالنا سي بلوس لا لوكاسيون كو لا فونت. واخا والزبناء ديالك كوثر الاكثريه منهم في المغرب ولا على برا؟ Alors, généralement, واحد 80% ولا 85% ديال لي كليونت ديالنا من المغرب. دي فوا سي دي ماروكان اللي ساكنين على برا تيكونوا غيدخلوا المغرب باش يديروا العرس ديالهم، دونك تي نو كونتاكتون على برا، ولكن فينالمون لو مارياج جينيرالمون يبقى فيه ماروك. اوكي كوثر، انت تبارك الله عليك زوجه وام لبنيتها ياك؟ اييه بنيتها دانيا. الله يخليها عليك، الله يخليها عليكم. اللهم امين. ميرسي. شنو كيبان لك انت ملي كتسمعي اون جون في ولا بنيته كتقول لماماها ولا لوالديها ملي باغيه تكبر باغيه تولي يوتيوبوز ولا انفلونسوز؟ Très bonne question. مرحبا. Alors, Oussama, pour être sincère, Anna, je suis blogueuse, youtubeuse, mais ça, ce n'est pas mon métier, c'est ma passion. Donc, il a quand بنتي تبغي تكون عندها la passion ديالها هي elle partage des choses اللي كيعجبوها في les réseaux sociaux, j'ai pas de problème. غير ما يكونش عندها un métier de base. تقرا قرايتها، تاخذ لي ديبلوم ديالها، تخدم خدمتها، وهذاك تيبقى ان بلوس باسكو تو سي هاد لو مون ديال البلوغين وديال يوتيوب سي جوست دي بيتيت بيريود، وفي الاخر صافي كتعيا ولا تبقى غير المعقول. دونك سي بيان يكون عندها مي avec quelque chose de sérieux à côté. يعني واخا اليوم في 2021 كتقولي انت انها كتبقى غير هوايه، غير ان باستون، غير شي حاجه بوغ اغوندير لي فان دو موا وصافي، ماشي مهنه قائمه بداتها. واخا 2021 تنقولها باسكو لا يصح الا الصحيح. مزيان لاله كوثر، مرحبا. واخا انت قلتي كديري لا كرياسيون دو كونتوني وكديري يوتيوبوز وكذلك انفلونسوز. سؤال مباشر، واش هذا الشيء كيدخل لك شويه ديال الفلوس ولا شي حاجه قليله بزاف؟ Alors, la vérité في الاول فاش بديت en 2012 2013 ما كانش كيدخلنا الفلوس، كنا كنديرهم فريمون pour le plaisir de partager des bons plans ولا شي حاجه. Mais là aujourd'hui, c'est devenu un métier pour plusieurs influenceuses. Et je ne te cache pas, Oussama, que كيدخل الفلوس زعما quand tu signes des contrats مع des grandes sociétés, c'est des contrats qui sont très intéressants. Donc oui, كيدخل الفلوس.
في نفس الوقت بالموازاه لهذا الشيء كوثر كديري الكوتشينغ ديماج، واش ممكن تفسر لينا اكثر شنو هو الكوتشينغ ديماج؟ Alors, le conseil en image, généralement, qu'il y a une nef qui ont des objectifs, soit personnels ou la professionnels, ou un conseil en image, كيفاش يقدروا يلبسوا en fonction de leur morphologie, typologie. C'est aussi le conseil en image, c'est aussi la communication non verbale, c'est les postures, c'est beaucoup de choses. Donc, شحال ديال الناس كيتحبوا من conseil en image ou le relooking, ce n'est pas que le relooking, c'est un peu de tout. Et voilà, donc ça sert vraiment surtout les personnes qui, par exemple, des étudiantes qui ont des entretiens d'embauche, des personnes qui connaissent خدامين في شركات qui سافروا بزاف à l'international ou qui ont des meetings. Donc c'est ça le conseil en image. واخا السؤال ديالي كيهم هذه النقطة بالضبط كوثر، لمن موجه؟ واش موجه للفنانين، واش موجه لي بيرسوناليتي بوبليك، ولا موجه للتلاميذ وطلبة كما قلتي، ولا لأي واحد؟ هو موجه لكل شيء، الطلبة، التلاميذ، الفنانين، الناس ديال السياسة aussi. Par exemple, il a les ministres اللي كيكونوا par exemple en France ولا هذا إلا شفتيهم غير في الأول كيكونوا في الآخر كيكونوا. Ça joue un rôle même à la communication اللي تكون la communication ديال par exemple ديال شي واحد في la politique مع le public. Quand c'est une communication ouverte avec des postures اللي هما صحيحين والباك اللي هو لائق ديك النوع ديال الاجتماعات et tout. En fait, ça touche vraiment tout le monde. دونك انت قريتي هذا الشيء، كنتمنى انك درتي فورماسيون في هذا الشيء. هادشي قريتو، لا هادشي قريتو في فرنسا، في باريس، في زعما دي زيكول لي ميو ريبوتي في لو كونساي ان ايماج. واخا انت في نفس الوقت قلنا في التقديم ديالك كوثر بن جلون خبيره في التجميل، واش ممكن تعطينا نصائح دي زاستيوس او تعطي الجمهور النسوي ديالنا نصائح في التجميل الطبيعي بطبيعه الحال بدون ذكر اسماء الماركات؟ الوغ عافاك نعاود السؤال. السؤال هو عطينا دي زاستيوس نصائح في التجميل الطبيعي بطريقه 100% او 99% طبيعيه بطبيعه الحال بدون ذكر الاسماء ديال الماركات. سؤال صعيب. سؤال صعيب باسكو بون نصائح يكونوا سي نصائح ديال واحد بواحد، ما يمكنليش نعطي شي نصيحه de façon générale. Mais bien sûr qu'أنا دائما كنشجع الإنسان يكون طبيعي ولا بوتي ما كاينش ما احسن من لا بوتي ناتورال. دونك ما عمرنا ما خصنا نكونوا في ديك الأوفر. الإنسان يكون هو الإنسان voilà. Donc il n'y a pas un conseil que je peux donner à tout le monde, c'est vraiment cas par cas. الزوج ديالك كوثر كيعيش في اوكرانيا، وان شاء الله تبارك الله عليه طبيب، هو مهدي عيوش، وفي نفس الوقت مخرج. كيفاش كتعيشوا كتحافظوا على التوازن ديالكم وتعيشوا هذا البعد الجغرافي؟ كنتحابوا. Donc c'est ça le secret. Donc je pense que c'est vrai que كاينه بيناتنا la distance دائما هي كاينه، ولكن سي بور واحد لا ريزون كي امبورطونت اللي هي قرايته دابا الحمد لله سي بون ما بقالوش شي، بقات له غير 3 شهور وياخذ لا سبيسياليتي ديالو ويدخل المغرب. او ديبار سيتي ان بتي بو دور، ولكن في الاخر اون ابري لابيتود ودابا الحمد لله مع لا تكنولوجي مع انترنت راه اون سو بارل H24 توجور سور واتساب وسور سكايب و يا با دو بروبليم. واش عمركم فكرتوا انه يدمجك في البرنامج ديالو ديال الافلام وتشاركي معاه وتاخذي الدور في احد الافلام اللي كيقوم بالاخراج ديالها؟ ايوا هو مهدي سي اول انسان واكثر يعني انسان اللي كيشجعني باش ندخل هذا لو دومين. Moi, à la base, j'ai rencontré Mehdi sur de la série ديال منصور ديفي اللي دازت نيت ميديان تي في. دونك كنت مثلت معاه et c'est là-bas اللي تعرفنا. دونك مهدي ميزا بار تو سكي ميديسين هو تيعشق السينما ولا رياليزاسيون وانا ملي كنت صغيره كنبغي نكتب.
Donc, du coup, aujourd'hui, j'ai écrit plein de scénarios. J'ai tourné 2 courts-métrages. Mon 3e, Inch'Allah, bientôt je vais le tourner. Je ne parle pas trop de ça, la vérité, sur les réseaux sociaux. C'est un projet qui me tient à cœur aussi. Et mais c'est clair. Il m'encourage beaucoup. Inch'Allah, c'est prévu que Inch'Allah, في فيلم ديالو. وحنا غاديين درجه بدرجه. واش غادي تخلي ليه لو شوا ولا غادي تفرضي عليه انك تشاركي معاه؟ لا با دو تو، ما عمري ما نفرض عليه نهائيا. جميل. انا دابا ديجا واخا كوثر حسينا بحال انت غادي تولي مخرجه وهو واقيلا يولي بلوغور. Là, Mehdi, pas du tout. Mehdi, il n'a jamais voulu être fatigué bloguer. C'est-à-dire, comme je l'ai dit, parce que la marque créative, enfin, pardon, merci, je me la marque de la robe de mariée d'Ali, en fait, c'est pas que ma marque, c'est notre marque à nous deux. C'est le qu'on a fait des vidéos ensemble. Mais في الاخر بشاب شويه من جدتي بعد et دابا حتى فاش كيكون معايا et tout فاش كتجيني مثلا شي كونطرا اللي محتاجين ان كوبل تيكون لي كوثر عشيني. Donc, ouais, il s'éloigne de ça. Non, il ne peut pas rentrer dans هذا المجال ديال البلوغين. زعما هو هادشي ما تيحبوش، يعني ما تيعشقوش كما قلت لك. انا سي كيسيون دو باسيون مي سي تو. انا يجرني معاه ولكن انا ما غيجرنيش معايا. واخا ان توكا الله يخليكم لبعضياتكم وان شاء الله المشاريع ديالكم بجوجكم تبقى ناجحه وغاديه مزيان. كيفاش كتشوفي كوثر صناعه المحتوى او الخدمه ديال لي انفلونسوز ماروكان؟ كيفاش كديري لها واحد التقييم من حيث الكم والكيف، لا كاليتي ولي شيفر؟ Alors, en toute sincérité, كاينين des influenceuses اللي تبهروني بالو ترافاي ديالهم اللي كيعجبني بزاف. الوغ واحد لا بلوغيز دابا عندي في دماغي كدير ان كونتوني ديال الماكياج اي تو اي في دي فيديو كي سون جوست مانيفيك افيك بوكو دو كرياتيفيتي. كاينه وحده اخرى اللي هي دابا جو بونس à elle parce que je pense que j'ai pas le droit de dire des noms mais هي elle a un contenu artistique très intéressant. بالنسبه للسميات ديال لي بلوغوز ممكن تصرحي بهم ماشي مشكل، غير الماركات لا. Alors, d'accord. Alors, par exemple, Loubinette, elle fait un contenu de maquillage qui est juste magnifique, qui est venu bzaf. Yazine Brachid aussi, qui a un contenu très artistique. Il est vraiment un mec qui est venu. Mais toutes les blogueuses aujourd'hui, la vérité, qu'ils traitent pour faire un bon contenu. Ça, les blogueuses de mode, de fashion, c'est des vidéos qui sont et qui sont un investissement derrière. Pour moi, une blogueuse, comme je dire une vidéo, elle doit investir son temps et un peu d'argent pour faire quelque chose de qualité. اما الواحد غير يربح يخصو عشان يدفع شي شويه باش يكون محتوى انتريسون. وعلى قبل هذه المساله بالضبط كوثر اللي تسنيتي بزاف، تسنيتي لمده سنوات باش تكريي تخلقي واحد المحتوى رقمي مزيان من خلال واحد ليميسيون على يوتيوب سبيسيال غلوكين. Effectivement. Alors effectivement, moi j'avais fait une émission, mais c'était juste un épisode pilote via le relooking. Mais c'était juste pour voir un petit peu les besoins via الناس اللي كيتفرجوا. Et finalement, et là je viens de créer des capsules de 7 minutes اللي كنحط في يوتيوب ديال le relooking. كنختار quelques candidats اللي عندهم des objectifs. ها اللي باغا دوز entretien, ها اللي باغا تعطي لاج ديالها، كل وحده كيف ما قلت لكم في اول ديال الحلقه. Et bien sûr كنديروا لها un petit relooking. كنعاودوا لها شعرها، كنوريوها كيفاش تلبس، شنو هما الوان اللي يواكيوها، كومون اي دوا سماكيي tout en gardant du clarté naturelle. Et donc voilà. تبارك الله عليك كوثر، عندك بلانينغ شارجي مع هاد الانشطه والهوايات والخدامي كاملين. كنتمناو لك التوفيق. شكرا بزاف اللي كنتي معنا. Merci beaucoup à Oussama, merci beaucoup pour l'invitation.